الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وراحة للنفوس المطمئنة وسببا موصلا إلى الجنة. نحمد الله جل وعلا ولا نحصي عليه الثناء. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وقام وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فنحمد الله الذي بلغنا شهر رمضان. إذا هبت رياحك فاغتنمها فإن لكل خافقة سكون. الله الله ليصم كل منا صيام مودع، وليقم رمضان قيام مودع، فالأعمار بيد الله جل وعلا. يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان. لقد أضلك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وإخوان وجيران، أفناهم الموت واستبقاك بعده حيا، فما أقرب القاصي من الدان. الله الله أروا الله من أنفسكم خيرا، وليكن كل منا مشمرا فاستبقوا الخيرات. وإني لأدعو نفسي وإخواني وأخواتي إلى أن يكون حالنا في رمضان خير من حالنا قبل رمضان. الله الله وعلينا إذا دعتنا هذه النفس إلى التقاعس والتكاسل أن نعظها وأن نقول لها لربما لا تعوض لنا الفرصة مرة أخرى، فالأعمار بيد الله جل وعلا. فما أجمل أن يعفو بعضنا عن بعض في هذه الليالي وأن يصل بعضنا بعضا. كيف نرجو أن يعفو الله عنا ونحن لا نعفو عن الآخرين؟ يقول جل وعلا: فمن عفا وأصلح فأجره على الله، فلا يعلم الجزاء إلا رب الأرض والسماء. كالصيام والصوم لي وأنا أجزي به. فما أجمل أن نعفو وأن نصل وأن نتجاوز في هذا الشهر. عل الله جل وعلا أن يعفو عنا وأن يتجاوز وأن يحسن إلينا، وكما تدين تدان، والموفق من وفقه الله. يقول جل وعلا: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فصل من قطعك وأحسن إلى من أساء إليك، واعفو وأبشر، ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. عش هذه الليالي وهذه الأيام، عش هذه الليالي وهذه الأيام كما عاشها الصحابة وسيد الأنام، بالعفو والتسامح والمحبة والوئام. الله الله معشر المؤمنين، وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. فصلوا أرحامكم، صلوا أرحامكم، وتذكروا قول نبيكم صلى الله عليه وسلم حينما قدم وهاجر إلى المدينة، كما روى ذلك عبد الله بن سلام، وكان حبرا من أحبار اليهود قبل إسلامه رضي الله عنه. يقول: انجفل الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فكنت ضمنهم، فرأيت وجهه فإذا بوجهه ليس بوجه كذاب، فسمعته يقول: أيها الناس أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. ختاما، معشر الصائمين والصائمات، عليكم بهذا الدعاء الذي كان يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم ويكثر منه، كما روى ذلك أنس رضي الله عنه، كان يدعو ويقول: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر وللفوز بعظيم المثوبة والأجر. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا وهبنا ثواب المسعى إليك والقربى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. ننشر علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.